اسعار المواشي اليوم في السوق. الناس هاي بدات تحضر وتقدم في المال نتاعها للسوق استقبالا لعيد الاضحى المبارك. هذو خرفان كما راكم تشوفوا فيهم، عاطين فيه 3 ملايين و500، ذكور كما راكم تشوفوا فيهم، زوج، أربعة، خمسة، خمس خرفان فيهم. هذا فيهم، هذا ها هو حم، والخرفان الأخرين كما راكم تشوفوا فيهم بيض، فيهم زوج فراطيس وثلاثة بالقرون تواعهم. عطاوه 3,500,000، ذكور في خمسة. هذا هو هذا الخرفان، هذو الأولين اللي أنا جبناهم لكم اليوم كما راكم تشوفوا فيهم أعزائي الكرام. هذو هما دم قطهم صافيين ما شاء الله، 3 ملايين. درك نعقبوا لهذه العلوشات. هذه العلوشات كما راكم تشوفوا فيهم أعزائي الكرام، عطاوه فيهم 3,900,000، علوشات ما شاء الله نتاع كسيبة. كما راكم تشوفوا عزيزي المشاهد، هذو هما العلوشات اللي تكلمنا لكم عليهم، عاطينه 3,900,000 للراس. نمر الى هذا الكبش البيوع نتاعو، هذا ب7,400,000، زوج كباش ما شاء الله، كل كبش عاطين فيه 7,400,000 ما شاء الله. كما راكم تشوف فيهم صافيين، حتى الساعة ما استثناوش، ما مرش عليهم العام، صافيين كما راكم تشوفوا عزيزي المشاهد. احنا حبينا نقربوا لكم الاسعار نتاع الكباش تاع العيد الاضحى للمشاهد الكريم. لا تنسوا الاشتراك في القناة والتفاعل مع الفيديو بالاعجاب تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. قلنا هذا الكباش رانا عاطينه فيهم 7,400,000. هذا العتروس راه في 3,450,000، صاحبه عاطينه فيه 3,450,000. السن نتاعو ثني، معناها عنده عام برك، عنده عام اللي زاد، مدلينه مليح. انا راكم تشوف فيه هكذا كبير، رغم ذلك ماهوش مش سمين بزاف. عتروس في السوق. نجو الآن هذا المعزة اللي راهم تاوما عندها ذكر وانثى، راها في 2,850,000 كما راكم تشوفوا فيها. هذه هي معزة ما شاء الله، هذه هي هذه المعزة نتاعنا لأن لقيناها في السوق، 2,850,000. هذا الخرفان ذكور، هذو زوج كما راكم تشوفوا فيهم، عاطين فيهم 5,360,000. خرفان ما شاء الله، مازالوا يزيدوا، مازالوا يزيدوا. هذا الخرفان راكم شايفينهم ما شاء الله، 5,360,000 للراس ما شاء الله، الله يبارك. نجو لهذا العلوشات، العلوشات عاطينه فيهم 4,250,000 للوحدة، علوشات نتاع كسيبة كما راكم تشوفوا فيهم أعزائي المتابعين. حبينا قلنا نقدموا لكم أو نقربوكم للسوق، أسعار تاع السوق اليوم بعد ما تم وانقضى شهر رمضان الكريم واستقبالا لعيد الأضحى المبارك. هذا الكبش عطاو فيه 7,300,000، كبش ما شاء الله ضخم، ضخم الجثة كما راكم تشوفوا فيه. عود هذا سداس، هذا الكبش سداس، عطاو فيه 7,300,000، 7,300,000. شوفوا قرون تاعو كيف راهم دايرين، الله يبارك ما شاء الله. شوف شوف نقربوكم ليه شوي، عاطين فيه 7,300,000. القرون تاعو كيف راهم دايرين ما شاء الله، نتاع مبارزة. كاينين اللي يحبوا يشروا الكباش باش يبارزوا بيناتهم، هذا هو ان شاء الله راه هو الغالب في السوق، اللي يخرج له يعطيه نطعة. هذون خروفات صغار، ام عاطين فيهم 2,300,000، 2,300,000 الخروفة. كاين ثلاث خروفات كما راكم تشوفوا فيهم أعزائي المشاهدين. هذا اللي راه طايح في الأرض خروف تعبان، ما عرفش به، ممكن جاته سكرة، ممكن تعب، ممكن راه راقد برك. هذا خروف حم، معليش، خروف مريض في السوق. شوف النعجة الله يبارك كيف راها دايرة، نعجة الكساب ونعجة الخدمي، نعجة الله يبارك بسلسلة طويلة. هذه اللي تجيب الخروف، هذه هي اللي تجيب الخروف وتجيب الكبش نتاع العيد اللي نضحوا به. هذا كبش مريض، كبش مريض هذا كما راكم تشوفوا فيه، كبش مريض، كبش مريض مخلوق. هم بايعينه المرض، ممكن كاين اللي يشروه ويدوه للبيطري ويخدموا به. نعقبوا الان الخروفان، الخرفان الذكور هذو، هذا الخرفان اللي راهم ذكور اللي راكم شايفينهم، عاطينه فيهم 3,950,000 للراس، عاطين فيهم 3,950,000 للراس كما راك تشوف فيه. هذو هما الخرفان، ما شاء الله ما شاء الله. عاطينه، قلنا في هذا الخرفان عاطينه 3,950,000. نمر لهذا الكبش، هذا الكبش اللي هو كبش مريض اللي قبيل كنا لكم عليه، عاطينه 4,900,000. المريض كاين اللي يعرفوا له الدواء نتاعو، كاين اللي يديروا له زيت الدخان، كاين اللي يداووه. الشيوخ الكبار المولين راهم يعرفوا كيفاش يداووا هذه الانواع من الكباش اللي او من الماشية اللي تكون مريضه. عاطينه 4,900,000، كبش مريض. نمر الى معاكم الى هذا، نمر معاكم اعزائي الكرام الى هذا العلالش. هذا العلالش راكم شايفينهم اعزائي الكرام، هم داخل القروالة هذه، داخل الشبكة، داخل الزريبة هذه، ها هي. عاطينه فيهم 4,800,000، كلهم ذكور. 4,800,000 عاطينه في الصوب كيما راكم تشوفوا. انايا راني نحيت الصوت نتاع الغنم، نحيته من الفيديو، خليت الصوت صافي فقط. قلنا هذون عاطينه فيهم 4,800,000 كما راكم تشوفوا اعزائي الكرام. نمر معكم لهذا الخرفان، هذا العلالش اللي راهم ايضا عاطينه فيهم 5,950,000 تقريبا، عاطينه 6,050,000 كما راكم تشوفوا فيهم للكبش. غاليين غاليين، السناء غالي، رغم ذلك راهم يقولوا باللي راه السوق، باللي الاسعار تاع السوق تاع الماشية باللي راها طاحت، مش ما زادتش، راها طاحت. علاه؟ بسبب غلاء العلف، والعام شوية صعيب، عام صعيب على المواله هذا العام، والمربيين العام عليهم صعيب. عزيزي المشاهد، ندعوك إلى الاشتراك في القناة والتفاعل مع الفيديو بالإعجاب تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه.